استنى ما تقفلش، الموضوع مش مجرد مبالغة، دي دراسات علمية مرعبة. عارف إن الموبايل اللي في إيدك دلوقتي أكثر من قاعدة الحمام ب10 مرات؟ أنت بتلمس الشاشة دي أكتر من 2600 مرة في اليوم، متخيل الرقم؟ في كل مرة بتلمس فيها حاجة بره بتنقل جيش من الميكروبات لموبايلك. الموبايل بيئة دافية ومثالية لنمو البكتيريا زي الإيكولاي وغيرها. والمصيبة الأكبر إن أغلبنا بيدخل بيه بيت الراحة كأنه ضيف شرف. الرذاذ المتطاير في الحمام بيستقر بكل هدوء على شاشة موبايلك. البكتيريا دي بتتنقل لوشك لودنك وممكن تسبب حبوب أو حساسية. والأسوأ لما طفل صغير يمسكه ويحطه في بقه، المناعة هنا في خطر حقيقي. الشخص بيحاول ينضف موبايله بكم قميصه، تفتكر انك لما تمسحه بجايز نظفته؟ انت كده بتوزع البكتيريا بتساوي. مؤقت بيعيد تنازلي لمنتصف فيديو. طب والحل؟ الموبايل؟ أكيد لا، الحل أسهل كتير. استخدم قماشة ناعمة عشان ما تجرحش طبقة الحماية اللي على الشاشة. وقبل ما تمسك الموبايل بعد ما ترجع من بره، ايدك لازم تتغسل الاول. بلاش تحط موبايلك على ترابيزات الأماكن العامة، دي مخازن ميكروبات. لو المكالمة طويلة استخدم سماعة. ايدد الشاشة عن وشك شوية. الموبايل النظيف مش بس شكله حلو، ده حماية لصحتك وصحة اللي حواليك. الفيديو خلص. تفتكر دلوقتي موبايلك محتاج يتمسح ولا لسه؟ نظفت موبايلك آخر مرة إمتى؟ اكتب لنا في التعليقات آخر مرة طهرت فيها موبايلك كانت إمتى؟ اعمل شير للفيديو ونبه صحابك، الوقاية بتبدأ بمسحة كحول.